ها؟ مش خال. مش خير. السلام عليكم. ماكش باش تهبط؟ كيفاش مرأة كبيرة عندها السكر؟ ما نجمش اليدين، ما نجمش نخرجها، يلزم نعمل هكا باش يجيو يتحركوا ولا ما نشوفهاش. تو هذا كلام معناتها؟ هذاك كلام. راك طبيبة راه. ايه، هذه طبيبه، يعني عبده قبل طبيبه. هي طبيبة تعدي، فما مرأة كبيرة عندها السكر راه. ما يجيش هذا. كيفاش قيدت مقبل السنة فيك؟ يا مدام، هي قسينا في ال guichet راه. ما يجيش هكا معنا. حكينا في ال guichet كيفاش؟ أقل حتى فلوس امرأة مريضة عندها السكر كبيرة في العمر وهي تلوج على شوفاش بينا، ماناش قرسانين احنا. يا مدام، استنى شويه. وهذا تو مش سخون السبيطار معناتها؟ تو مشكل صغير، تو يتحل تو. donc يحلوا هما المسؤولين، يتحركوا كان هكاك. وانت ما عندكش امور انسانيه ما تعرفيهاش هذه؟ ماك طبيب انت. والمريض شنو ذنبه بالله؟ ما فهمتش انا، المريض شنو هو ذنبه؟ على شوفاج يعني تاخذ تونس. تموت معناتها المراه مريضه. ايش عدي على المراه ومن بعد اي ايش عدي على المراه ومن بعديك امشي. هاي العباد في الارياف العباد.